الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فمرحبا بكم أيها الأبناء الكرام. ولا يوجد مجلس أحب إلي من هذا المجلس، أن أقف بين طلاب العلم ومعي طلاب العلم المشايخة الأساتذة، فإن هذا شرف لي، وهذا المقام مقام الأنبياء، فإن الأنبياء صلوات الله وسلامه عليهم لم يورثوا ديناراً ولا درهما، إنما ورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر، لأن كل وريث سيفنى هو وورثه، كل وريث سيفنى هو وورثه إلا وارث العلم، فإن علمه سيبقى، فإنه خير ورث أيها الأخوة الكرام. ثم سرني ما رأيت في هذه الجامعة من تنوع العلوم ووفرة الطلاب والأساتذة الكرام، وحرص المسؤولين والأساتذة على الاستمرار في عملية التعليم. ولا ريب في مثل هذا المسجد الذي أسس على التقوى من أول يوم، نسأل الله جل وعلا أن يرحم وأن يغفر من أسسه، وأن يعلي درجته في عليين، ومن استدام في الصلاة فيه، ومن تعلم العلم فيه، وأن لا يحرمهم أجرهم. أيها الأخوة الكرام، أيها طلاب العلم، أنتم في طريق في الجنة. قال صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي رواه مسلم في صحيحه، قال صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقاً يلتمس به علماً سهل الله به طريقاً إلى الجنة. دائماً ذكر نفسك بهذا، دائماً ذكر نفسك بأنك سائر إلى الجنة، سائر في مرضاة الله جل وعلا، وأن الله معك، سواء حصلت من العلم قليلاً أو كثيراً. الأجر عند الله جل وعلا لا يتعلق بكثرة العلم أو قلته، الأجر عند الله جل وعلا يتعلق بالنية والإخلاص والاتباع. أما كثرة العلم وكثرة الحفظ والفهم فهذا فضل من الله جل وعلا. اسأل الله جل وعلا أن يعينك على ذلك، وأن يفتح عليك، وأن يعلمك، وأن يقوي حفظك، وأن يثبت ما حفظت من القرآن الكريم أو السنة النبوية المطهرة. هذا فضل من الله، لكنك كونك تسير على هذا الطريق فأنت في طريق جنة. ولا تجعل عقبات أمامك كأن تكون نهايتك لا بد أن تكون عالماً علامة، لا، هذه عقبة من العقبات، بل أفهم نفسك أنك على طريق جنة، حتى ولو لم تفهم من العلم إلا قليل، وهذا إدراكك، لكن مع الصبر والمصابرة والمثابرة بإذن الله ستكون عالماً، وستكون فاهماً وفهامة وتعلم الناس. لكن الآن سر بنيتك وإخلاصك وتوحيدك واتباعك، ودع فضل الله جل وعلا واسأله والفضل منه جل وعلا. فأنت لا تفكر إلا في التحصيل بما استطعت وبقدرتك، ودائما تذكر إذا ضعفت عن طلب العلم وضعفت عن الحفظ وعن الفهم، تذكر بأنك على طريق الجنة. ووالله ما طلب العلم ولا غيرها من الأعمال الصالحات من أركان الإسلام أو أركان الإيمان أو نوافل العبادات إلا هي طرق لمرضاة الله، طرق للجنة، أليس كذلك؟ كلها طرق للجنة، وهذا الطريق أسلم طريق وأفضل طريق وبعيد عن الفتن. طريق العبادات، عندما ينصرف المسلم إلى العبادة وإلى الزهد سيكون هناك أمامه عقبات: الرياء، مدح الناس له، طلب الناس البركة منه، حتى إذا مات ربما عبدوا قبره إذا علموا منه أنه يريد أن ينشر بركته إلى الناس. لكن إذا كان لا يريد هذا، إنما هو صادقاً محتسباً
متبعا لرسول الله صلى الله عليه وسلم فإنه لا إثم عليه في ذلك. فأنت أيها الطالب الكريم، أنت تذكر دائما أنك في مرضاة الله، تذكر أنك دائما في الجنة. أما الحفظ الكثير والفهم الكثير كما قلت لك هذا من فضل الله جل وعلا. ثم اصبر كما قرأ القارئ: يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. استعينوا بالصبر والصلاة. كان ابن عباس رضي الله تعالى عنه لما سمع بموت أخيه قثم ابن العباس نزل وصلى يستعين بالصلاة على هذا الخبر المفجع الذي هو موت أخيه. كذلك ابن عمر لما سمع بموت زوجته في سفر نزل وأخذ يصلي، لأن الصلاة معينة، الصلاة فيها راحة النفس، والملل إنما يأتي على النفس. مللك يا طالب العلم هو من النفس، فإذا طابت النفس وارتاحت النفس ورضيت بهذا الطب الإلهي فإنها ستعود مرة أخرى بعد ذلك وتواصل هذا النشاط. ثم احرص يا طالب العلم على أنك لا تنقطع. ليس مجرد الدراسة هنا لمدة هذه السنوات 4 أو 6 سنوات أو 7 سنوات، أو تدرس هنا من أجل أن تدرس في المملكة العربية السعودية، لا، إن جاء هذا فضل من الله جل وعلا، لكن تبقى على نيتك، على الإخلاص، على المتابعة. ثم أوصيك يا طالب العلم بما أنك في ابتداء العلم، فذكر العلماء أن صاحب الشبرين يخاف منه، يعني المبتدئ في طالب العلم الشبر الأول بدأ في الشبر الثاني بدأ يفهم، لما بدأ يفهم يخاف من فهمه، فإياك أن تفهم فهما ليس لك فيه سلف. إياك أن تفهم فهما في العلم أو تتخذ قولا ليس لك فيه سلف من هذه الأمة، فإن الأمة لم يغيب عنها الخير ويأتي إليك أبدا. فتقدم في الأمة من أصحاب رسول الله والتابعون ومن تبعهم بإحسان أهل العلم والتقوى وخشية لله جل وعلا، ويبعدون عن الصواب، ويأتي شخص بعدهم بهذه السنوات في المسائل العلمية المطروقة القديمة، ليست الحديثة التي تحتاج إلى اجتهاد، إنما مسائل علمية قديمة مطروقة. يأتي طالب علم صغير في ابتدائه فيتخذ قولا لنفسه لم يقل به أحد. قال الإمام أحمد رحمه الله: لا تقل قولا ليس لك فيه إمام. وكان الشيخ الألباني رحمه الله يقول هذا دائما في تسجيلاته وفي كتبه، قال: لا أقول قولا إلا ولي فيه سلف وإمام. لا أنفرد بالأقوال، لأنه لا يمكن هذا أن يغيب الحق عن الأمة وتهتدي إليه أنت، وما يدرينا أن فهمك صحيح. وغالب فهم طالب العلم أثناء الدراسة يحتاج إلى مراجعة. النبي صلى الله عليه وسلم في حديث ابن عمر في صحيح البخاري عندما سألهم عليه الصلاة والسلام قال: إن من الشجر شجرة لا يسقط ورقها وإنها مثل المؤمن، أنبئوني ما هي. يسألهم عليه الصلاة والسلام عن شجرة لا يسقط ورقها وهي تشبه المؤمن، ما هي؟ فذهب فوقع الناس في شجر البوادي. وهذه غالبا الطالب إذا سئل عن شيء يظن الجواب بعيد، يذهب بعيدا. لا، أول ما يأتي على فهمك 80% هو الجواب الصحيح، لأنه قد يكون الجواب قريب، والأستاذ والمدرس لا يريد يضرك ويأتيك بأسئلة بعيدة. فالناس أو الصحابة رضي الله تعالى وفيهم الشيخان أبو بكر وعمر جالسون في ذلك المجلس، فلما ذهب الناس في شجر البوادي ما تكلم أحد، لم يجدوا شجرة من شجر البوادي في الصحراء يشبه المؤمن لا يسقط ورقه، كل الشجر يسقط ورقه، إن لم يكن كله فبعضه. فقال ابن عمر: فوقع في نفسي أنها النخلة،
وهي في كل بيت عندهم وفي كل مزرعة عندهم، لكن غاب الجواب. فكان ابن عمر يقول وقع في نفسي أنه فهبت هابا، خاف أن يتكلموا الأشياخ جالسون وأنتم والله الحمد مؤدبون. فإن الجامعات السلفية حقيقة مثل هذه الجامعة في باكستان يربون طلابهم على الأدب في طالب العلم واحترام العلم واحترام العلماء، هذا ظاهر ولله الحمد. بل حتى عامة الناس في هذه البلاد الطيبة باكستان محترمون ويحترمون غيرهم أيضا. ولقينا هذا أيضا في الشارع وفي الطريق في المعاملات في المطار، حتى ولو لم يعرفك فإنه يحترمك لأنها رجل محترم. الأخلاق طيبة، الأخلاق طيبة في هذه البلاد، وأنتم إنما تزدادون طيبا. فأرجع إلى الحديث. فابن عمر قال فوقع في نفسي أنها النخلة، لم يتكلم. وهذا دليل على أن من جاء أو وجد طالب صغير فهما في العلم لم يفهمه الكبار لا بد أن يعرضه على الكبار. قد يفهم شيئا يفتح الله عليه، هذا ليس بغريب، يعني صغير يفهم فهما جيدا هذا من الله شيء جيد، وهذا رحمة وفضل من الله، لكن لا بد أن يعرض هذا الفهم على الكبار حتى يوافقوه. قال الإمام مالك عندما يعني جمع الموطأ وألفه عرضه على 70 أو نحو ذلك من علماء المدينة وغيرهم حتى أقروه عليه، يعني ما حدث به ولا حتى قال له العلماء هذا هو كتابك الذي يسمح ويجاز له لما فيه من الحديث النبوي. كذلك غيره من كتب الحديث يا أخوة الكرام. كان بعض أهل الحديث وأصحاب يعني السنن قد عرض الحديث على أبي زرعة وغيره ليقرهم على ما كان فيه من الأحاديث. القصد من هذا يا طالب العلم أنك لا تفهم فهما حتى تعرضه على شيوخك وأساتذتك، لا تنفرد بالفهم ليكن لك في فهمك إمام وسلف. اصبر وصابر يا الذين آمنوا اصبروا وصابروا. العلم لا ينال لا ب10 سنوات ولا ب20 سنة ولا ب30 سنة ولا ب50 سنة، والله. قال جل وعلا وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. وقال الله جل وعلا للنبي وقل ربي زدني علما. لم يأمره الله جل وعلا بشيء في الزيادة إلا في العلم، وقل ربي زدني علما، وهذا قريب موته عليه الصلاة والسلام. فالعلم يا إخوة الكرام علم عظيم كبير، كيف لا، هو دين الله جل وعلا. وموسى عليه الصلاة والسلام كريم الله ورسوله عندما لقي الخضر فلما أخذ منه ما أخذ من العلم وتذاكر فقال يا موسى ما علمي ولا علمك بالنسبة إلى علم الله جل وعلا كمثل هذا، يعني كالمخيط الذي نزل في البحر وغطس في البحر ثم رفعته، ماذا يخرج من الماء؟ هل البحر ينقص؟ لا والله ما ينقص. هكذا يا أخوة الكرام، هكذا يا أخوة الكرام علم الله جل وعلا كبير عظيم، لكن من فضل الله علينا وعليكم أن يسر الله جل وعلا لنا هذا الطريق، وفقنا إليه، ونسأله جل وعلا أن يسددنا وإياكم على هذا الطريق، ويجعلنا وإياكم دعاة عاملين فاهمين لكتاب الله داعين لسنة نبيه صلى الله عليه وسلم هادين مهديين، أن يجعل الله وإياكم مفاتيح للخير مغاليق للشر، ويجنبنا السوء والرداء والشبه، وأن يبعد عنا الفتن ما ظهر منها وما بطن. إياك والفتن ولا تقترب منها يا طالب العلم، الفتن لا تقترب منها. لا تقل أنا أستطيع أن أميز، أنا طالب علم، أنا عندي ما يبين للحق من الباطل. لا تدخل في الفتنة، اجعل بينك وبين الفتن بابا، اجعل بينك وبين الفتن بابا. لكن إن كان لديك قدرة على العلم والتأليف والتعليم فاكتب ورد على هذه الشبه، لا تدخل بها ولا تخوض بها ولا مع أهلها. وإياكم يا إخوة الكرام، ولا إياكم وإياكم أن تدخلوا فيما ليس هو تخصصكم، فإن من دخل في غير تخصصه أتى بالعجائب. ويخشى على طالب العلم
إذا ترك التعليم، طالب العلم إذا ترك التعليم والتدريس وخرج خارجا بين الناس، أن يؤخذ إلى السياسة، أن تأخذه الأحزاب السياسية، لأنه قيمة علمية، يعني يجذب بها الناس إليه، يستقطب الناس إليه بهذا الاسم. أرأيت لو أن حزبا سياسيا مثلا وقف معهم عالم كبير له مكانة في العلم، في التعليم، في القرآن والسنة والفقه وغيره، كان مع هذا الحزب السياسي، أليس الناس يتجهون له؟ أصبح هو سبب ومصيدة للناس، هو سبب ومصيدة للناس والله، وسبب لضياع الناس. لا تشاركون الناس في دنياهم. أما أن الله خصكم في دنياكم، احمدوا الله جل وعلا، احمدوا الله أن خصكم بالدنيا، فإن الله جل وعلا خصكم بالدين، فإن الله جل وعلا يعطي الدنيا من يحب ومن لا يحب. قد يعطي الدنيا مؤمن وكافر، ولا يعطي الدين إلا من أحب. فاحمدوا الله أن أعطاكم الله هذا، أعطاكم الله جل وعلا هذه النعمة. ولا تشاركوا أهل الدنيا في دنياهم، فأنتم والله محسودون، فهم في هم وكرب ويعني جدال وحرص على المناصب والدنيا. وأما هذه المسؤوليات فالنبي صلى الله عليه وسلم قال: بئس الإمارة نعمة المرضعة وبئسة الفاطمة. عندما ذكر الإمارة والمسؤولية قال: نعمة المرضعة وبئسة الفاطمة. المرضعة التي ترضع الطفل أحب شيء إليه الرضاع، فنعمة المرضعة تعطيه المسؤولية، تعطيك المال. وبئسة الفاطمة مثل الطفل الذي يفطم، يبعد عن الحليب، يبكي كثيرا ويتأذى كثيرا. كذلك هؤلاء المناصب كيف يبعدون بالقتل أو السجن أو غير ذلك، ومذمة الناس ولعن الناس لهم. بئسة الفاطمة، وأنتم في غنى عن ذلك يا أخوة الكرام. الله في العلم، الله في السنة، في الدعوة. فالبلد محتاج يا أخوة الكرام إلى دعوة التوحيد. لا تصرفوا دعوة التوحيد إلى غيرها، إلى أمور دنيوية تضعفكم ولا تقويكم. والله لو انشغلتم في دعوة التوحيد، كل واحد منكم يدعو واحدا من أهله، من قرابته، من جيرانه، من أهل سوقه، لو واحدا فقط، والله لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم. تعلمتم العلم لا بد من الزكاة، إذا تعلمتم العلم لا بد من الزكاة، وزكاته تعليمه، وإلا فالله سائلكم في علمكم فيما عملتم به. الله جل وعلا سائلنا في علمنا ما عملنا به، علمناه، أمرنا بالمعروف ونهينا عن المنكر، نصحنا، صبرنا على الناس، دعينا لولاة الأمور، صبرنا على جورهم، على ظلمهم، إلى غير ذلك مما يملي علينا هذا العلم الشريف. هذا العلم الشريف يملي علينا خيرا كثيرا وينهانا عن شرا كثيرا. فالله في دعوة التوحيد يا أخوة الكرام. فالناس بحاجة، ويخشى إن كنت صاحب علم وتعلم شيئا من التوحيد، ولا يلزم، وسأختم بهذا الكلام، ولا يلزم في تبليغ التوحيد أو السنة العلم الكثير. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: بلغوا عني ولو آية افهمها فهم صحيح، حديث افهمه فهما صحيحا، ولا تتجاوزه فقط. لا تكون مثل بعض الجماعات يقوم ويتكلم نصف ساعة و45 دقيقة أمام الناس لا يدري ماذا يقول، العرق يتصبب وينحدر من جسده كله، لا يدري ماذا يقول، والآن تاب ورجع إلى الإسلام. لا، قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، أنتم من اتبعتم رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا بد وأن تكون دعوتكم على بصيرة. قال ابن عباس: العلم، البصيرة العلم. فالله في الدعوة يا أخوة الكرام بالتي هي أحسن، بما تعلم، لا تتجاوز ولا تفتي ولا تتصدر
إنما بلغ ما علمته ولو قليلا، فإن الله جل وعلا سيبارك فيك وبعملك. الصحابة الكرام عندما علموا الناس ليس كل العلم أخذوه، لا، وكانوا كباراً، بعضهم كان كبيراً في السن فأخذوا بعض العلم وفهموا أصول الإسلام وفهموا التوحيد وفهموا أصول الفتوى، ثم ذهبوا يعلمون الناس وهم أهل عربية يفهمون ما يقرؤون. لكن أنتم خذوا ما تعلمون وادعوا إلى ما تعلمون بالدليل والبصيرة، والله جل وعلا سيوفقكم ويسددكم ويزيدكم علما بإذنه جل وعلا. أسأل الله جل وعلا يوفقنا وإياكم، وأن يجعلنا وإياكم من هداته العاملين بكتابه وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم، وأن يوفق هذه الجامعة والمسؤولون عليها، وأن يسددهم وأن يغنيهم من فضله، وأن يعلي درجتهم في الدنيا والآخرة. والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وجزاكم الله خيرا.